عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة الأحوال الجوية بالمغرب الكبير وبلاد الشام. ونشاهد هذا المنخفض الجوي الذي تشاهدون في البحر الأبيض المتوسط، سيتقدم إن شاء الله إلى الأمام ليصل في هذه الأيام القادمة إلى غرب سوريا ولبنان وفلسطين إن شاء الله. بالنسبة لليوم السبت 7 أكتوبر كما تشاهدون فهو يتواجد في هذه المنطقة، ولكن بدأ يتجه في اتجاه تركيا. ويوم الأحد إن شاء الله نشاهد يقترب من غرب تركيا، وفي الأيام القادمة على حسب هذه التوقعات ربما يوم الأربعاء أو يوم الثلاثاء. نشاهد يوم الثلاثاء يوم الخميس عفوا، نشاهد هذا المنخفض يظل بشكل قوي وأمطار متوقعة على شمال ليبيا إن شاء الله، على السواحل الليبية. نشاهد بأن هناك بنغازي، طرابلس، سيرت، هذه المناطق معنية بسحب ممطرة إن شاء الله بسبب هذا المنخفض. ويوم الجمعة 15 من هذا الشهر يصل إلى غرب سوريا، وأمطار متوقعة كذلك على المناطق الشمالية لمصر، ربما تصل مرسى مطروح والإسكندرية وبورسعيد. ويوم السبت 16 من هذا الشهر إن شاء الله يصل إلى السواحل الغربية لفلسطين وكذلك لبنان وسوريا. نشاهد هذه الأمطار في يوم السبت 16 من هذا الشهر بحول الله على حسب هذه التوقعات، والله أعلم، لأن المدة لا زالت بعيدة، ولكن هذا النموذج الأوروبي يرسم لنا هذه الصور التي تشاهدون، والله أعلم. أمطار متوقعة يوم السبت 16 أكتوبر على اللاذقية وعلى جميع المناطق الغربية للبنان وكذلك فلسطين، وشمال وبقايا من الأمطار على شمال مصر إن شاء الله. بالنسبة ليوم الأحد 17 من هذا الشهر إن شاء الله لا زالت هذه الأمطار تظهر، ولكن بشكل ضعيف، والمنخفض الجوي لا زال ثابت في مكانه. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في نشرة أخرى إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.